السلام عليكم. انا اليوم راح احضر معكم الرغايف المعسلي. عندي الدقيق، عندي واحد الساشي تاع الفاني، عندي واحد الخماره حمراء، عندي شويه ديال الملحه وشويه ديال الخل، وعندي واحد فاني او ياغورت ديال الفاني. عندي ملعقه ونص ديال الزبده او 50 غرام تاع الزبده. انا غنبدا ندير الملحه. عندي واحد الساشي ديال الفاني، غندير واحد الساشي ديال الخميره الكيماويه، ونضيف عليهم ملعقه ونصف ديال الزبده او ما يعادل 50 غرام تاع الزبده. انا غنبدا نرمل الزبده مع الدقيق حتى ترمل ليا داك العجين. من كتدخل فيه ديك الزبده كنرمل باطراف الاصابع كما تلاحظوا معايا. بعد ما غيتنسح ليا الدقيق مع الزبده غادي نضيف ليهم الياغورت. بعد ما وجدت ليا داك الخليط ديال الدقيق والزبده غادي نضيف عليهم الياغورت الفاني. ونضيف عليهم الخل ملعقه ونصف. غنبدا نجمع في العجينه ديالي. غنضيف الماء شويه بشويه. تجمع لينا العجينه ديالنا. بعد ما جمعت العجينه ديالي غنبدا ندلك فيها، غندلكها مزيان، غنخليها ترتاح. بعد ما درت العجينه غادي نخليها ترتاح، غادي نغلفها بالبلاستيك الغذائي ونخليها ترتاح. بعد ما طلقت لي العجينه ديالي ناخدها نطلقها واحد شويه
كما كتلاحظوا معايا دقيقة واحد شويه، حيت اصلا النتيجه هي مطلقه من بعد ما ارتاحت لينا. كتجينا على هاد الشكل هذا، كتجي رطبه. انا غادي ندهن يدي بشويه ديال الزيت ونبدا نقطع في العجينه ديالي شكلها على شكل كويرات. على الشكل هذا كما كتلاحظوا معايا. غنبقى نستمر بهذه الطريقه حتى كنسالي العجينه ديالي. بعد ما ساليت العجينه ديالي على هذه الطريقه كما كتلاحظوا معايا، انا غادي نغلفها بالبلاستيك الغذائي باش تطلق. بعد ما طلقت لي العجينه انا بديت خديت واحد الكويره او مسمنه، بديت كنطلق فيها بحال هكا باش نشكلها على شكل الرغيفات. كما كتلاحظوا معايا انا طلقت العجينه وغندهنها بالزيت. العجينه خصها تكون رقيقه. وخديت هاد القطعه ديال بيتزا غنقطع بها العجينه ديالي، يعني نقطعها على 4 كما كتلاحظوا معايا. ضروري هاد العجينه ملي تطلقوها تحاولوا تخليوها انها تجي رقيقه باش الرغيف ديالكم ما يجيوش غلاط. يجيو الى درتو العجينه رقيقه ما غاديش يجيوكم الرغيف مقرمشين. معليش ما تكونش معليش يجي ما يكونش فيها داك العجين في الداخل، يعني ما تجيش غليظه. غنشكلها على الشكل هذا كما كتلاحظوا معايا، بحال كنشكلهم بحال الشكل تاع مسمنه. كل كويره اولا كل عجينه غادي تخرج لينا 4 رغايف كما كتلاحظوا. انا قرصت العجينه الثانيه او القرصه الثانيه، بديت طلقتها وبديت كنجمعها على شكل مسمنه، كنطويهم بحال هكا تجي رقيقه شويه. دائما العجين كما قلت لكم تجي رقيقه، ما تكونش عجينه غليظه. نبقى نستمر بهذه الطريقه حتى كنسالي العجينه ديالي.
انا بديت كنطلق بتلاك، خديت التلاك بديت كنطلق به باش دغيا يطلق لينا العجينه. التلاك كيسهل علينا العمليه ديال، هو دغيا كتطلق لينا العجينه دغيا يعني ما كنعذبوهاش، ماشي بحال بدنا كنطلقوها بيدينا. انا كنفضل نستعمل المدلك التلاك. هكا كما كتلاحظوا ملي كنطلقوا العجينه كنحاولوا ندهنوها بشويه ديال الزيت. غنبدا نطوي نفس الطريقه كنديرها. حتى كنسالي العجين ديالي، مستمره كنسالي العجينه ديالي او الرغيفات. كما كتلاحظوا معايا بعد ما ساليت العجينه ديالي كنشكل على الشكل هذا كما كتلاحظوا على شكل مسمنه بحال هكا. انا درت الزيت يسخن وانا نبدا نطيب الرغيف ديالي. هذا هو الشكل ديال الرغيفات ديالنا بعد ما كيطيبوا. كنديروهم في واحد الكسكاس تيستقطروا. بعد ما تستقطروا لينا الرغيفات ديالنا في هذا في الكسكاس كندير ليهم شويه ديال العسل، كندير ليهم شويه ديال الكاوكاو مهرمش، انا غنبقى نستمر بهذه الطريقه حتى كنسالي الرغيفات ديالي. هذا هو الشكل تاع الرغيف ديالنا بعد ما درنا ليهم العسل وشويه ديال الكاوكاو. كنتمنى انهم يعجبوكم وتجربوهم. نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله.